دونك السلام عليكم في واحد الفيديو جديد اللي غادي يكون على التيتي ديال الميكانيك كوانتيك. دونك غادي نهضروا شويه دابا على لي زيتا كويرون او لي زيتا كازي كلاسيك اللي هي الفا. دونك هذا غادي يكون تمرين اللي هو كلاسيك في لي زوسيلاتور هارمونيك. غناخدو اون étudie quelques propriétés de l'état 1. دونك عندي ا هو لوبيراتور انيلاسيون، عطاني واحد الفيكتور ديتا اللي هي الفا. هذه عندها معنى اللي هو فيزيك، عندها ان سونس فيزيك، سيرتو الناس اللي تكمل في لانفورماسيون كوانتيك غادي يتلاقاو مع لي زيتا كويرون بزاف. soit n un état propre, donc n est un état propre de l'opérateur hamiltonien de l'oscillateur harmonique, ou alpha est le nombre complexe. Ok, qu'elle est démontré بأن alpha est un état propre de A. donc فاش كيقول لي démontrer بأن alpha، فاش كيقول لي démontrer بأن شي حاجة هي فالور هي فيكتور بروبر ديال واحد لوبيراتور، شنو كتحسب ا على هذيك اللي قال لك على الفا، وخصك طيح فيها كتساوي شي حدث، كتساوي شي عدد لامدا فوا نفس الفيكتور. دونك هادي اللي خصني نديمونطري. دونك فاش يقول لي بين لي بانها فيكتور بروبر ديال شي اوبيراتور كتحسب هادي. دونك ندير ا على الفا. متفقين شنو هي ا؟ شنو هي الفا؟ بعدا نعوض الفا بقيمتها هي اكسبونونسيال مو الفا كاري لا سوم ديال سور دو، هنا واحد الفا كاري سور دو لا سوم ديال الفا ان سور ان فاكتوريال فوا ان. خلاص كنعرفوا هاد لوبيراتور انيلاسيون راه كيعرف لي فيكتور ان، كيعرف هاد لو بيتي ان. علاش ان؟ راه كتب لك في الاول بان ان اي اون فونكسيون بروبر او ان فيكتور بروبر ديال لاميلتونيان، يعني على ان كنعرفها. على ان راه هي اللي كنتو كتعرفوا كتكتبوا لها هي غاسين دو ان ناقص واحد. متفقين على هادي؟ دونك هاد ا خلاص هادو اعداد يمكن له يدخل، هاد ا يمكن له يدخل حتى لاصون، دونك يمكن نكتبها اكسبونونسيال هكا لا سوم الفا ان ان فاكتوريال وتجيني ا وتجيني ان هنا. اوكي، دونك شنو نزيد يمكن نكتب الفا او كاري سور 2 لا سوم سور ان الفا ان فاكتوريال. وشنو هي ا سور ان؟ قلنا هي غاسين دو ان ان موان 1. اوكي، هنا مازال بانت ليا الفا. دونك شنو غادي ندير واحد هنا خلاص غاسين دو ان مع واحد الغاسين دو ان، حيت كنعرفوا بان غاسين دو ان فاكتوريال راه هي غاسين دو ان ان موان 1 ان موان 2 انت هابط. يعني يمكن لي نعاود نكتبها هي غاسين دو ان في ان موان 1 فاكتوريال اللي هي غاسين دو ان موان 1 فاكتوريال. كتعرفوا هذا الحساب. دونك كتختزل لي هاد الغاسين دو ان مع هاد الغاسين دو ان. شنو تبقى لي؟ تبقى لي ليكسبونونسيال مو الفا كاري. دونك نكبر شويه الطري، اكسبونونسيال مو الفا كاري سور 2 لا سوم سور ان الفا ان racine de n moins 1 factoriel n moins 1. واش بانت لي الفا ولا مازال بانت لي الفا؟ دونك شنو غادي ندير باش نبينا نسيبوزي كا هي ان موان 1، حيت انا عندي الفا في واحد الغاسين دو ان لتحت. دونك انا نسيبوزي كا ايت ايكال ان موان 1، يعني ان ايت ايكال واحد بلس كا زيد. دونك ا على الفا انا خصني نحاول نبين هاد الفا، نحاول نبين حيت قال لي بين بان فيكتور بروب، يعني راه فيكتور بروب ديجا، راه هي فيكتور بروب. انا خصها تبان ليا في الاكسبرسيون. ندير لا سوم سور كا دابا. شنو قلنا؟ ان قلنا هي كا بلس 1، يعني الفا اس كا بلس 1 على غاسين دو كا فاكتوريال فوا كا. اوكي، نفرق هاد الفا كا الفا. دونك تجيني هي الفا exponentielle moins alpha carré sur 2 la somme sur k alpha k racine هنا نديرها k كامل k racine فيكتور k. دونك شنو هنايا كنعرفوا بان فاش كيقول لي حسب لي لانتيغرال ديال اكس ديت اكس ما بين 0 و 1، غنلقى نفس لا فالور الا عوضت اكس بايكغيك، يعني ندير ايكغيك هادو راه بجوجهم تلقى نفس لا فالور اللي هي واحد او كاري سور دو ايكغيك او كاري سور دو. دونك هادشي واحد على جوج ياك، ولا درتيها بحال هكا حتى هي تلقى نفس لا فالور. يعني الشونجمون دو فاريابل ماشي مهم. يعني هنايا يمكن لي ندير شونجمون دو فاريابل غير باش تبان لكم. يمكن لي ندير شونجمون دو فاريابل نعوض كا بان، هاد كا اللي عندي هنا في لاصوم نعوضها بان.
دونك إلا عوضت سي كا بان تجيك الفا أس ان على غاسين دو ان فاكتوريال. هنا منساوش واحد الفاكتوريال ان. وشنو هي هاد الغولاسيون هادي راه هي الفيكتور الفا. دونك تجيني الفا فوا الفيكتور الفا و ا على الفا. دونك شنو كتلاحظوا فاش طبقت ا على الفا عطاتني شي حاجه بروبورسيونيل للالفا نيت. يعني هاد الفا مالها واحد الفيكتور بروبر ديال ا افيك لا فالور بروبر اللي هي الفا. الفا سي ان نومبر كومبلكس. اوكي الدراري مفاهمين هنا اولا البنات باش ما يقولكش شنو هاد الدراري. او جوج كالكولي لا نورم. دونك ندوز دابا للثانيه نحسب لا نورم ديال الفا. دونك نورم ديال الفا دو الفا. لا نورم باغ ديفينيسيون ديال لا نورم في ليسباس ديال إلبير هي الفا سكالير الفا. دونك يمكن لك دير هي اكسبونونسيال موان الفا كاري سور 2 لا سوم سور هنايا ما تنسوش الدراري فاش تاخدو البرا راه ماشي هو الكيت. يعني خصكم تبدلو لانديس. يعني نخدم هنا بلانديس كا غنخدم بواحد لانديس واحد اخر الفا كا غاسين كا فاكتوريال كا. هذه هي هاد الفا الاولى والفا الثانيه فوا الفا الثانيه اللي اكسبونسيال ها لانديس ان الفا ان راسين دو ان فاكتوريال ان. اوكي وغادي نحسبوا هاد موان الفا كاري في موان الفا كاري سور 2. دونك كتبقى لي واحد موان الفا كاري غتجيني واحد لا سوم سور كا و لا سوم سور ان نجمعهم بجوج تبقى وحده. غتجيني الفا كا. هنا ما تنساوش ديري واحد ليطوال هنا واحد ليطوال حيت هذا راه نومبر كومبلكس. يعني فاش ندير البرا فاش ندوز للبرا خصني ندير الفا ايطوال. دونك كتجيني الفا ايطوال اس كا في الفا اس ان على غاسين دو كا فاكتوريال على غاسين دو ان فاكتوريال. وغادي تجيني هنا واحد الكا هذا راه كا. غتجيني هنا برودوي سكالير ما بين الكا و الان. شنو كنعرف على البرودوي سكالير ما بين الكا و الان؟ هو كا ان دلتا كا ان حيت هادو دوز فيكتور اللي هما اورتونورمي. يعني وحده عموديه على الاخرى. وفوقاش كتكون كتساوي هادي فوقاش كتكون كتخالف زيرو الا كانت كا ايتيكال ان. يعني هاد لو تيرم فوقاش كيكون كيخالف زيرو الا كانت كا ايتيكال ان. الا كانوا مختلفين ما غاديش تكون كتساوي زيرو. يعني ما عندي ما ندير بها. يعني خصني لو تيرم فوقاش كتكون كتساوي زيرو. دونك كتجيني اكسبونونسيال مو الفا كاري بويسك هنايا قلنا كتكون كتساوي واحد الا كانت كا ايتيكال ان. يعني نعوض هادشي كامل بكا ايتيكال ان. دونك كتجيني هنا لا سوم سور ان و لا سوم سور ان ان يعني بحال اللي ندير لا سوم وحده اللي هي لا سوم وحده سور ان. هنا تجيني الفا ايطوال في الفا ايطوال اس ان في الفا اس ان اللي هي الفا او كاري اولا الموديل ديال الفا او كاري لكل اس ان ياك. وغاسين كا ان فاكتوريال في ان فاكتوريال هي ان فاكتوريال. دونك شنو كتلاحظوا اكسبونونسيال موان الفا كاري. وشنو هي هذه راه هي لا ديفينيسيون ديال الاكسبونونسيال. هذه هي الاكسبونونسيال ديال الفا او كاري حيت كنعرفوا بان الاكسبونونسيال اكس راه هو لا سوم سور اكس اس ان على ان فاكتوريال. دونك هاد الجوج غادي ندخلها مع هاد الفا او كاري باش تجيني اكس اس ان على ان فاكتوريال. دونك هادي وهادي شحال كتساوي واحد. دونك مال الالفا راها نورمي ما حتاش نورماليزي راه ديجا نورم. calculer les valeurs moyennes des opérateurs HKP. Donc غادي نحسب la valeur moyenne ديال les opérateurs HKP. دونك غنحاول نكتبها هنايا. غنبدا بلا la valeur moyenne ديال l'énergie. دونك la valeur moyenne ديال l'énergie هي la valeur moyenne ديال H هي على الفا. دونك خصو يقول لي في اين خدام. دونك انا خدام في الفا. دونك كندير الفا اش الفا الفا اش الفا. غنعوض اش بقيمتها. كنعرفوا بان لاميلتونيان الا بغيت نكتب اون فونكسيون ديال لي زوبيراتور انيلاسيون كرياسيون هي كنا قلنا ان بلس ان دومي الفا. وشنو هي ان؟ هي لوبيراتور نومبر نومبر دو بارتيكول. ان هو ا بلس ا بلس ان دومي الفا. عرفتوا واش ا بلس ولا ا بلس ا نزيدو لهنا. كنعرفوا بان نفرقوها. دونك كتجيني الفا ا بلس الفا بلس الفا ان دومي الفا. كنعرفوا هادشي.
هنايا بي هنايا راه ا بلس ا، ان راه هي ها هي ا بلس ا. درت انا غلط انايا، ندير غير ندير ا بلس هي الاولى. شنو كنعرف انا ا على الفا؟ دونك الا كانت ا على الفا بينتها بان هي الفا الفا. الا درت لهادي الكونجوغي ديالها خصني ندير لهادي الكونجوغي ديالها. دونك فاش غادي نطيح؟ غادي نطيح الفا ا بلس، هذا هو الكونجوغي ديال هادي، كيساوي وشنو هو الكونجوغي ديال هادي؟ هي الفا ايطوال، حيت هذا عدد كيولي كومبلكس الكونجوغي ديالو، والبرا كيولي كيت. دونك عندي جوج علاقات. دونك هادي هاد البارتي هادي هي هادي، وهاد البارتي هادي هي اللي ديمونطريت عليها. اوكي، دونك تجيني الفا ايطوال الفا، وقلنا ا على الفا هي الفا الفا زائد ان دومي الفا الفا. خرجت هاد الالفا تا هي يمكن لي نخرجها، تجيني الفا الفا ايطوال الفا الفا زائد ان دومي الفا الفا. وهذه الفا الفا ايطوال شنو هي؟ هي المولي ديال الفا او كاري زائد ان دومي. دونك انا حسبت لا فالور موين ديال اش ولا ديال ليناج، هي الموديل ديال اش. وما تنساوش واحد الاش بار اوميغا، ما عرفتش واش نديرو اش بار اوميغا ولا بلاش، ولا راه مدخلينها. دونك يمكن لكم ديروا الا كانت الانرجي تضربوا كلشي في اش بار اوميغا وتخرجوا من باب واسع. دونك كما قلت هنايا ما تنساوش الا خدمتي ب لاميلتونيان ريدوي ما عندكلاش دير اش بار اوميغا، ملي ما خدمتيش بلاميلتونيان ريدوي خصك دير واحد الاش بار اوميغا فيهم كاملين، حيت الانرجي حيت كلشي انرجي. دونك كدير واحد الاش بار اوميغا في التالي تلقى هادشي في، حيت لا فالور موين ديال لاميلتونيان سي اون انرجي. دونك خصك تلقى شي حاجه عندها ديمونسيون ديال الانرجي. ندوزو نحسبو لا فالور موين ديال كي. دونك نفس القضيه هي الفا كي الفا، وشنو هي كي؟ كي هي ا زائد ا بلس على راسين دو الفا، اللي هي يمكن لك تخرج هذيك الان سور راسين دو وتدخل هاد الفا على الجهه اللي من هنا والفا من الجهه اللي من لهيه، وتدخل عاوتاني الفا من الجهه اللي من هنا والفا من الجهه اللي من لهيه. شنو كتعرف على هادي؟ شنو هي ا على الفا؟ هاد ا على الفا هي بوتيت الفا فوا الفا، ياك؟ دونك هادي يمكن لي نعوضها بالفا هكا، والفا عدد يمكن له يخرج. دونك كتجيني الفا الفا الفا. انا كنحاول نزيد نبسط. وشنو هي هذا؟ شنو كتعرف على هذا؟ هذا راه ديمونطريت عليه قبيل، قلنا بان الفا ا بلس راه هي الفا ايطوال فوا الفا، ونخلي هذا بوحدو ها هو، حيت ا بلس ما كيتابليكاش على هذا، كيتابليكا على اللي قبل منه لادجوان. اوكي، عقلوا على هذه، ا بلس ما كتابليكيش على اللي قدامه، كيتابليكا على لي فيكتور ديال البرا، ولي ا كيتابليكاو على الكيت. دونك غادي تجيك هي 1 سور راسين دو الفا زائد الفا ايطوال. دونك هذه هي لا فالور موين دو كي. نفس القضيه بالنسبه لا فالور موين دو بي، غتلقى هي الفا ناقص الفا ايطوال على شي جذر جوج اي وقيله. دونك ما غاديش نضيعو الوقت بزاف. Tutoriel déterminer la fonction d'onde pseudo-K correspondant à l'état quasi classique. Donc d'abord بغيت نخرج la fonction d'onde qui correspond لهاد الفا هادي. دونك كنحاول نعاود هادشي. دونك نعاود هادشي ابونطوني باش نكليري. دونك ها هو رجع. اوكي، دونك غادي نكملو. دونك كما قلنا الا كملنا دابا غادي ندوزو نضرب على هادشي كي درت هي. اوكي، هاو تهيد. بغيت دابا لي فونكسيون دوند، بغيت لي فونكسيون قبل كنت حسبت لي فيكتور دوند. دونك لي فونكسيون دوند كي كوريسبون على ليتا كازي ستاتيك الفا. دونك كنعرفو بان خصني ندوز من الفا لبسي الفا كي. ما تنساوش هنا كي راه هو ليسباس، هو اللي كنا كنديرو لو اكس اولا ار. اوكي، دونك غير هنايا خدمنا هي كيو بلس اي بي. دونك كي راه هو ليسباس، متفقين؟ غير هاد كيو بي غران بي هنا اعتبرت بلي زوبيراتور اللي هما ريدوت، يعني حيت اشبار وحيت بزاف ديال الحوايج. دونك نتفقوا على واحد الحاجه. نبداو دابا. كنعرفوا شنو كنت بينت بان بينت بان هاد الفا فيكتور بروبر ديال
يعني حتى لا فونكسيون دون حتى هي غادي تكون فيكتور بروبر، حيت هاد الفا غير هادي كنخدم كما قلت لكم في الميكانيك ماتريسيال ولا في الجبر، وهادي كنخدم لي فونكسيون دونت. اما راه باقي عندهم نفس الديفينيسيون، فيكتور دونت راه بحال الفونكسيون دونت. دونك الا كانت الفا فيكتور بروبر ديال ا، راه حتى بسي فيكتور بروبر ديال ا، يعني ا على بسي الفا كي. غير دابا ما غاديش نخدم ب ا كوم ماتريس، غادي نعتبرها كوم دي ديريفي، حيت انا كنخدم لي فونكسيون دونت. وشنو هي ا الا بغيت ليكسبرسيون ديال ا كوم ديريفي، شنو غادي نديرو؟ اوكي، في لا ريبريزونطاسيون ك اللي هي لا ريبريزونطاسيون ار، دوك كنخدم دابا في لا ريبريزونطاسيون ك، او لا ريبريزونطاسيون ار كنا كنسميوها. دونك غير باش يبقى عندكم نفس لينوطاسيون. دونك الا درت ا على بسي، على بسي هنا ما عنديش الحق ندير اللعيبه، ندير بسي الفا كي في لا ريبريزونطاسيون كي. شنو هي الفا؟ شنو هي ا؟ قلنا هي كيو زائد اي بي على راسين دو بسي الفا كي. شنو كتعرفوا على كيو؟ كيو في لا ريبريزونطاسيون كي شنو هي كيو بلس اي. وشنو هي بي في لا ريبريزونطاسيون كي؟ هادي اللي الا بقيتو عاقل عليها كنا كنديرو نورمالمون فاش كنا كنخدمو بوتي بي، كنا كنديرو هي اش بار على اي ديريفي بارابور ا اكس. ياك عقلتو على هاد لا ريبريزونطاسيون؟ هادي هي بي في لا ريبريزونطاسيون اكس. بي في لا ريبريزونطاسيون اكس كتكتب على هاد الشكل اش بار سور اي ديريفي بارابور ا اكس. دونك الا بغيت كغون بي، وقلنا اش بار هنا اعتبرناها هي واحد، يعني من ديبار اعتبرناها، دونك كتجيني واحد على اي ديريفي بارابور ماشي اكس، هنا اكس اللي كيلعب الدور ديال اكس هو كيو فوا بسي الفا كيو. شحال خصها يكون كيساوي؟ قلنا هي الفا بسي الفا كيو. دونك هادي ليكواسيون او فالور بروبر. دونك هنا كما قلت لكم غادي تنشروا هادي، دونك ديروا كيو اي مع اي تمشي، دونك كتبقى لك كيو بسي اولا كيو ناقص الفا بسي الفا كيو زائد نسميها بسي بريم ديريفي بارابور كيو، نسميها بسي بريم كيو est égal à 0. يعني بسي بريم الفا كيو est égal à ناقص كيو ناقص الفا كيو بسي الفا كيو. يعني هادي هي الديريفي ديال بسي بارابور كيو اللي هي ناقص كيو ناقص الفا بسي الفا كيو، وهادي ديد بسي. دونك هادي ندير ديد بسي على بسي، هاد بسي اللي عندي هنا جبتها لتحت تجيني بحال نحسبها كنخرج دابا بسي ناقص كي ناقص الفا فوا ديد كي، اطلع لانتيغرال هنا طلع لانتيغرال هنا، تجيني اللوغ ديال بسي شنو هو ناقص كي او كاري. دونك شنو هو الضلع الاصليه ديال كي؟ هو كي او كاري سور 2 ناقص الفا كي. دونك بسي يمكن لي نعتبرها كوم اون كونستانت فوا ليكسبونونسيال، حيت نورمالمون هنا راه كاين واحد لا كونستانت ديال لانتيغراسيون فوا ليكسبونونسيال موان كي او كاري سور 2 ناقص الفا كي. دونك هذه هي ليكسبرسيون ديال بسي ديالي. دونك هذه هي بسي الفا كي. هنا الفا كي هذه باش ما تخلطلكوش مع بسي. اوكي، دونك هذه هي لا فونكسيون دونت. Soit En, l'énergie de l'état stationnaire de l'oscillateur harmonique. Je vais mettre l'énergie de l'état stationnaire, يعني H على psi N كتساوي En psi. أو لا H على N، حيت كنعرفو بأن N le nombre d'ondes, le nombre de particules, l'opérateur, la fonction d'onde ديال l'opérateur nombre de particules تا هو la fonction propre ديال H. يعني يمكن لي نكتب حتى هادي. قال لي l'état stationnaire de l'oscillateur harmonique, son état initial, soit l'énergie d'un état stationnaire de l'oscillateur harmonique et N son état initial, يعني غادي يبدا لي ب N. Déterminer l'expression des vecteurs d'état psi N de T. اوكي، يعني عندي شنو هي ليكواسيون بعد هذه؟ هي ليكواسيون شرودينغر اللي هي ستاسيونير. بغيت انا انديبوندون ديتو، كنعرفو بان ليكواسيون ديال شرودينغر اي اش بار ديريفي ديال بسي بارابور ا تي ايكال ا اش بسي. وكنعرفو بان بسي شنو هي؟ بسي هي بسي
à l'instant t est égal à 0 fois l'exponentielle moins i e n t sur h bar. دونك هذه كنعرفوها. وهنا شنو قال لي بسي، شنو هي بسي à l'instant initial؟ هي n. ديجا هو اللي قالها لي، قال لي هي n غتبقى لي اكسبونسيال، هذه هي لا فارياسيون دي طون. دونك هذه هي بسي à l'instant t. À l'instant t le système est préparé à l'état. donc دابا هنا العكس، بدا لي l'instant t est égal à 0 عطا لي هي الفا. écrire le développement sur la base de n. psi de t sur la base n. donc انا اصلا درتها في la base n. نشوفوا هذه. دونك كما قلت قال لي دابا، دونك شنو قال لي هنايا؟ قال لي خرج لي الا اعتبرتي في l'instant t est égal à 0 ماشي هي n مي قال لي هي الفا في l'instant t est égal à 0 الفيكتور دونك كتساوي هذيك الفا اللي ديفينينا في الاول هذه. دونك قال لي جبد لي دابا بسي دو تي في لا باز ان، حتى هي نفس القضيه. دونك كنعرفوا بسي دو تي، شنو قلت لكم بسي دو تي هي بسي à l'instant t est égal à 0 fois l'exponentielle moins i e n t على h bar. وشنو هي دابا l'instant t est égal à 0 هي الفا fois l'exponentielle دونك غير l'instant initial اللي تبدلات e n t sur h bar. وشنو هي الفا؟ قلنا هي l'exponentielle moins alpha carré ما فيهاش sur 2 alpha اس n sur racine de n فاكتوريال exponentielle moins i e n t، حيت قال لي في لا باز n يعني خصني نعوض هاد الفا في لا باز n. دونك كتعطيني هذه هي بسي à l'instant t. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكزارسيس هذا. نتلاقاو في فيديو واحد اخر. دونك ما تنساوش تخليو لنا شي ابوني وتخليو شي كومونتير وشي لايك الا عجبكم الفيديو. وكما قلت لكم لي كومونتير هما اللي كيشجعونا نكملوا في هاد لي سيري ديال لي فيديو. اللي ما فهم شي حاجه ولا بغى شي اكزارسيس واحد اخر ولا عنده شي اقتراح يخليه لنا في لاباج. اللي بغى الليفر ديال هاد لي زيكزارسيس هادو يخليه لنا حتى هو في لاباج غادي نجاوبوه. دونك تشاو